هذا ال jeune اللي راكم تشوفوا فيه في الصورة سموه انس شايب، مؤثر في سوريا، influenceur. بانت له يجي الجزائر يحوس، استغل كي استقبلوه. بنات بلادي شحال يولوا حنانات، ما شاء الله ما شاء الله، شحال يولوا زوينات. عندك هذا القروه اللي عندك راه ها ايه ساي القلب عادي يحبس. هذا غير مؤثر سوري، تحسب راه حدا الكعبة، إيه. راه ماهاش مأمنه. استغل منا هذه راها فرحانة اكثر من نهار اللي يخطبوها، هذه راها فرحانة اكثر من نهار اللي تربح الباك. عندك الكالا لاصقه فيه، كون جزائري تسمى تحرش بصح كي سوري لا. المحبة بنات بلادي. نبدو بالمجدامه الاولى شيغاز، بدي اشوفك please في صلاة يوم الجمعة، please. تحلاب en mode islamique، بنت بلادي باغي تشوفها في صلاة الجمعة. الملايين الجزائريين اللي صلوا ما عجبتهاش الجمعة تاعهم، عجبتها تاع هاد السوري، بغات تشوفوا يوم الجمعة يصلي ويقوم الصلاة. بنت بلادي. الطوبة الزوجة سموها ريس. أنس للأسف الشديد كنت تماك ما شفته، أنا من الجزائر. دوك نشوفو الطوبة، دوك نشوفو باش تعاودي تشوفيه إن شاء الله، إن شاء الله دوك تعاودي تشوفي، دوك نشوفو كي نديرو نتعاونو كاع باش تعاودي تشوفيه إن شاء الله، باش قلبك ما يحبش. هذيك هذه ملاك وهي شيطان، كي باس العلام عندك راه عندك ماهاش قاده، راه عجبها كي باس العلام، عجبها la bise، تبغي la bise، ها عجبك كي باس العلام، باسها غاية بالحنانه. تاوعنا لي ابطال الجزائر في Coupe d'Afrique وقعدوا كيبوسوا العلام ما يعرفوش يبوسوه، بصح انس عنده البوسه شابه نيشان. بنت بلادي نيشان. عندك البورديل منا direct قالت له ارواح مرحبا بك عندنا، ندخلك في الدار معايا في la chambre. انس ما يخصك تخصص، même بوها انس زعما ما يهدرش من انت سوري ولا يرحب بيك، بصح كون جزائري يديروا باللي دخل عليها في الدار انتهاك حرمه المنزل. بصح انت مرحبا، انت يجوز ما تعتبر الزينة، لا لا لا، انت حبيبنا، راك سوري، راك خونا. الزوجة جيبوه لي يرحم باباكم والله نحبه. دوك نجيبوه لك ان شاء الله، ان شاء الله دوك نشوفوا كي نديروا بنت بلادي، فيها خير فيها خير. هذيك هاد السيحقه ماني مصدقه، ان شاء الله اشوفها في ولاية شلف. ماهيش مصدقه مسكينه، ماهيش مصدقه. يا ربي الصبر بالعبر. صدقي بنت بلادي صدقي، غير بشوية وسيدي دخليها في عقلك وحسي قلبك يحبس، غير حسي قلبك يحبس parce que نخافوا عليك. على بالي صدمة وصعيبه وما هي سهلة، غير بشوية وان شاء الله نجيبوه لكم لشلف ان شاء الله. عندك هذه رانيا مو مصدقه ان انس بالجزائر، اقرصوني لو بحلم. يا عمري يا رباه يا رباه، شو هذا؟ لا ما بحلم، ما بحلم، حقيقة رنوش، حقيقة رنوش، نعم نعم حقيقة ما بحلم حبيبتي. عندك هذه سفار امل، انس تعال الى ولاية سطيف عين القريج، روح انس لعين القريج، روح يطيبوا لك القراجم تاكلهم، روح بيبي روح. عندك هذه نورس، الينا الشرف انك في الجزائر. يا رب الينا الشرف، ننتبه في القلب ديالك، الينا الشرف، الينا الشرف خوتي. ثاني عجبها كي باس العالم، la bise la bise، problème تاع la bise la bisou. اقسم بالله نكشفكم ب les comptes تاعكم وباسمائكم برسمة ولاد بلادي les hommes اللي تبغوني. هاد الفيديو فرقعوه بال partage، سموه يطلع نص مليون الفوق، نخليها عليكم والباقي عليا انا نفرحكم فيهم. allez بقوا اخوتي.